الطيور. الطيور من أجمل المخلوقات، وأنواعها تقرب من 8000 نوع، تختلف في أشكالها وحجومها وقدراتها وأطوال أعمارها وطريقة عيشها. فمنها ما يطير مثل العصافير والبلابل والحمام، ومنها ما يعجز عن الطيران كالدجاج والنعام والبطريق، ومنها ما يأكل الحبوب والحشرات كاليمام والببغاء، ومنها ما يقتات على اللحوم مثل النسور والصقور. أما قوائم الطيور وسيقانها فتتناسب مع طريقتها في العيش، فالتي تتخذ الأشجار مكانا لها تحتاج إلى سيقان قصيرة وأقدام قوية لتقبض بها على الأغصان، في حين تحتاج الطيور الخواضة كاللقلق ومالك الحزين إلى سيقان طويلة تمكنها من المشي والوقوف في الماء. وتحتاج الكواسر إلى مخالب قوية تمكنها من الإمساك بفرائسها وقتلها. أما الطيور التي تغوص في الماء كالبط والإوز فتحتاج إلى قوائم متصل بها ما يشبه النسيج حتى تساعدها على الغوص. والريش لدى الطيور كالشعر لدى الإنسان، يحتاج إلى عناية ورعاية. وحتى يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ التي قد تعلق به، فإنه ينظفه عدة مرات في اليوم الواحد بالاستحمام بالماء أو التدحرج فوق التراب، ثم يرتبه بالمنقار. والمنقار يختلف في شكله وحجمه من طائر إلى آخر تبعا لاختلاف نوع الطعام. فعلى سبيل المثال يتخذ منقار الطائر الطناني شكلا أنبوبيا يمكنه من شرب رحيق الأزهار بعد أن يغرزه عميقا في قلب الزهرة. أما طائر البجع فله منقار طويل وكيس لحمي أسفله كي يخزن فيه السمكة التي يصطادها، في الوقت الذي تتميز فيه مناقير الطيور المفترسة كالصقور والنسور بالقوة، وهي حادة ومعقوفة للأسفل تمكنها من تمزيق فرائسها. ويتميز الجناح لدى الطيور بشكله المقوس، ليمر الهواء على سطحه العلوي بسرعة تفوق سرعة مروره أسفله، مما يعين الطائر على الارتفاع والتحليق. وتساعد الجناح في هذه الوظيفة خفة الهيكل العظمي المجوف لدى الطائر، وعضلات الصدر القوية التي تمكنه من تحريك جناحيه بقوة وسرعة. وتهاجر بعض الطيور بحثا عن الدفء والطعام، إذ تسعى إلى الأماكن الدافئة المناسبة لوضع بيضها وبناء أعشاشها، مع توافر الحشرات والطعام المناسب لها ولصغارها. والطيور المهاجرة ذات غرائز تساعدها في معرفة الاتجاه، وهي غالبا ما ترجع إلى مكانها الأول مستخدمة الطريق نفسه، ولا أحد يعرف كيف تتمكن هذه الطيور من سلوك طريقها في هذه الرحلات الطويلة. فسبحان الله الذي خلق فأبدع خلقه.